ولذلك فإن أعظم معروف تبذله إلى الناس وأعظم خير تبذله إلى خلق الله الدعوة إلى الله جل جلاله، تقريب القلوب إلى الله وتحبيب عباد الله في الله أعظم ما يكون من الخير والمعروف. يوم ينقذ الله بك حائرا، يوم يهدي الله بك ضالا تائها، يوم تأخذ إنسانا غريبا عن ربه بعيدا عن طاعته فتأخذ بمجامع ذلك القلب إلى الله، فما ركع ركعة بين يدي الله إلا كان لك مثل أجره، ولا صنع خصلة من خصال الخير إلا أجرت على تلك الخصلة أيا كانت. ففي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقام للرجل يوم القيامة ديوانه فتأتي أعمال كالغمامات فيقول يا رب ما هذا؟ فيقال سنن هديت إليها كان لك أجر من عمل بها.